كانت تنتظر الحمل لابنتها، فإذ بالطبيب يخبرها أنها هي الحامل. الماما لأنها حامل ونفس الشيء مثلي بالشهر السابع. حامل؟ نعم حامل. وبالسابع؟ بالسابع. أمك؟ الجدة ترضع حفيدها والابنة ترضع أخاها. أنا رضعت حفيدتي وهي رضعت أخوها. فكروني جدة أنا وهي بنتي. قلت لي لو حتى بالمية ناوي بعد رولا؟ لا لا وشو كلمة. نعم؟ لا على وشوشك. هاي رح نتركها لحلقة ثانية.